أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الثالثة للمعرفة بالخطوات اللازمة للإتقان في أي لغة جديدة من اللغات الأجنبية. بادئ ذي بدء أستميح لكم عذرا كثيرا شديدا على تأخير هذا الفيديو وتحميله على اليوتيوب. في الحقيقة أنني كنت مشغولا جدا. كانت هناك امتحانات وكانت هناك حفلات عقد الزواج في أهل بيتي وأقربائي وأصدقائي، ثم كانت هناك بعض الأسفار. من أجل هذه الأسباب وغيرها لم أتمكن من تسجيل الفيديو وتحميله على اليوتيوب، فأرجو من حضراتكم جميعا المسامحة والصفح الجميل والعفو، ويقال في العرب العفو عند الكرام مأمول. بصرف النظر عن كل ذلك، تعالوا بنا نتعرف على الخطوة الثالثة المهمة اللازمة، ألا وهي التدريب والتمرين. الخطوة الثالثة التدريب والتمرين، هذا أمر مهم جدا. لماذا؟ لأن إفراد المعرفة بالمفردات والمصطلحات والألفاظ العربية لا يفيدك شيئا إلا إذا تدرب نفسك على استخدام تلك الألفاظ في المحادثة والمكالمة والتكلم مع الآخر. كلما تزداد في التدريب والتمرين وكلما تدرب نفسك على استخدام الألفاظ في المحادثة والمكالمة تزداد صلاحيتك وتزداد قريحتك المعرفية وقريحتك الأدبية اللغوية، لأن الجدارة بالكلام والكتابة لا تأتي فجأة، بل تأتي بالتدريب والتمرين. فعليك التدريب، فعليك التمرين. وأنا أضرب لك مثالا. وحينما كنت في ندوة العلماء في سنة النهائية من العالمية، كنت أستطيع على قراءة الكتب الأدبية العربية، كنت أقرأ المجلات والصحف والرسائل والجرائد في اللغة العربية، ولكن مع الأسف في ذلك الوقت لم أكن قادرا على التكلم باللغة العربية جيدا. يعني كنت أعبر بعض الألفاظ، كنت أستخدم بعض الألفاظ، كنت أنطق بعض الكلمات، لم تكن هناك سلاسة في الكلام، لم تكن هناك فصاحة وبلاغة في الكلام، ولم تكن هناك الجدارة بتعبير كل ما نريد أن نقول. هذا شيء. ثم حينما انتقلت من ندوة العلماء إلى الجامعة العارفية والتحقت بالدبلوم العالي في الدعوة والعلوم الإسلامية، فوجدت هناك شخصا طيب القلب وغزير العلم وكثير المعرفة، وهو كان أخي الكريم وصديقي الفاضل الشيخ محمد ذكي. فوجدته أحسن نطقا وأجدر كلاما وأتقن لغة وأليق لسانا وأفصح لسانا وأجدر تعبيرا. فسألته من أين جئت بهذه الجدارة بالكلام، ومن أين جئت بهذه القدرة على النطق والكلام؟ أجابني قائلا: يا أخي، حينما كنت في المدرسة السابقة كنت أدرب نفسي على النطق والمحادثة والكلام مع الآخرين، وهذا التدريب لم يكن يقل عن الساعة كل يوم. هذا أمر مهم جدا، هذا أمر مهم لأن التدريب مهم جدا. فعرفت خلال هذا الجواب أنه لم يكن قادر على مثل هذا الكلام أو على مثل هذه القدرة على الكلام والنطق في الألفاظ العربية والمصطلحات الأدبية إلا بالتدريب. فأنصح لك يا حبيبي، إذا أنت تريد أن تتقن اللغة العربية أو أي لغة فعليك التدريب. فالسؤال هنا: كيف يمكنك التدريب؟ يمكنك أن تجعل من أحدا من أصدقائك الأذكياء وتجعله صاحبا لك، وتتفق معه أنك لا تتكلمان إلا باللغة العربية، أو تخصص معه وقتا متعينا، يعني وقتا معينا، مثلا ساعة أو نصف ساعة، أو بعد العصر أو بعد المغرب أو بعد العشاء ساعة، نصف ساعة، مثل هذا الوقت.
وهذا التدريب مع الآخر، ولكن هناك التدريب مع نفسك. مثلا تريد مثلا أن تقول اللغة العربية وتستخدم الألفاظ العربية وأنت ماش على الطريق، وأنت ذاهب إلى السوق، وأنت راجع من المدرسة، أو أنت ذاهب إلى المسجد، أو أنت جالس، أو أنت مضطجع على السرير، أو أنت في أي مكان، أو أنت في الطابور، أو أنت في أي انتظار، أو أنت في انتظار لأحد. في أي مكان يمكنك أن تتكلم مع نفسك، يمكنك أن تتكلم مع نفسك، تسأل بنفسك وتجيب بنفسك. هذا لو أنت اخترت هذه الخطوة أو طبقت هذه الخطوة على حياتك، فأنا أضمن لك أنك تستطيع أن تتكلم باللغة العربية جيدا. وهذا ما كنت أريد أن أقول في هذه الحلقة. فخلاصة الكلام: الخطوة الثالثة التدريب والتمرين في اللغة التي أردت أن تتقنها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.